بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. بنعمة ربنا هتكلم معاكم النهاردة عن آية جت في سفر الأمثال. الآية دي بتقول إيه؟ بتقول كل طرق الإنسان مستقيمة. يعني إيه كل طرق الإنسان مستقيمة؟ يعني كل واحد، أنا آسف يعني بالبلدي، عقله مريحه. عارفين المثل المصري اللي بيقول لك لما ربنا وزع الارزاق الناس اختلفت؟ انا ما اعرفش المثل ده اساسه ايه يعني، لكن لما وزع العقول الناس ارتاحت. يعني ايه الناس ارتاحت؟ كل واحد عقله ايه مريحه. فالايه دي بتقول كده كل طرق الانسان مستقيمه، يعني كل واحد كده شايف انه احسن اب بيربي، وكل واحده شايفه احسن ست بتطبخ. عقلها كده بيقول لها كده، يعني بصرف النظر الحقيقه فين يعني، لكن هو عقلها بيقول لها. كل واحد عقله كده واخد قرارات وهو مرتاح قوي مع المعادله اللي عاملها معاه. كل طرق الانسان مستقيمه في عينيه والرب وازن القلوب. يعني ايه الرب وازن القلوب دي؟ معناها ان ممكن يكون ربنا ليه راي تاني خالص. اللي انا بعمله شايفه صح، واللي ربنا بيوزنه اصح، فممكن اطلع انا غلط، لان المهم راي ربنا مش رايي انا. ما احنا اتفقنا كل انسان بيصيغ معادله. عارفين يعني ايه بيصيغ معادله؟ يعني بيبرر افعاله وتصرفاته بفكره تريح ضميري. يعني مثلا لو انا ذمتي مثلا فلوس مش قد يعني في الفلوس مش مدقق، واي فلوس ممكن اخد منها، فيقولوا لي يعني الفلوس تعمل بيها ايه؟ احنا كاتبين لك على الفلوس اخوة الرب. اروح انا قايل ده في ايه بتقول ان المسيح بكر بين اخوة كثيرين، يعني انا اخو الرب برضو، فكلنا اخوة رب. لا، انا كده حرامي. بس شفتوا عملتها بطريقة ازاي؟ ما المسيح بكر، يعني هو اخونا البكري، يعني احنا ايه؟ اخواته الصغيرين. فلما يقول لي اخوة الرب يعني انا المقصود. انتوا فهمتوا عملتها ازاي، لعبتها ازاي؟ فبيقول لك كل طرق الناس مستقيمة. أنا أقدر أخلي لك أي خطية أحط لك ليها عنوان، أبقى قاسي وشديد وأقول لهم المسيح صنع صوتا وقلب موائد الصيارفة، أنا هعمل لكم صوتا في البيت ولا أسوعكم بيه. هو ده المسيح برضه يا راجل. فكل طرق الإنسان مستقيمة. يعني بصوا الإنسان مش هيغلب لو عاوز يعمل أي حاجة ويبررها، لكن خلي بالك بقى. الرب وزن ايه؟ القلوب. تعالوا بقى نخش، انا بشرح لكم مجملا الايه دي وبعدين هنطلع شويه نقط نحكم فيها. ايه الدروس اللي نقدر نطلعها من الايه دي؟ ان طرق الانسان مستقيمه في عينه او في عينيه، ولكن الرب وزن القلوب. اول حاجه نطلع بيها، اوعى تحكم على انسان او تدين اي انسان، لان الرب وحده وازن القلوب. انا ما اعرفش اللي في قلبه ايه. افكركم باكتر من موقف. بحسب الظاهر يهوذا رايح يبوس المسيح، لكن اللي في قلبه ايه؟ انه يسلم المسيح. علشان ربنا رب المجد يسوع وازن القلوب، فبيقول له ابي قبلة تسلم ابن الانسان. بالرغم ان اي حد تاني حتى من التلاميذ ممكن ما يكونش عارف اللي يهوذا اتفق عليه، وكان يعتقد ان جاي المسيح يهوذا يسهر معاهم يكمل السهرة في جثيماني. فيعني اول ما شاف المسيح راح باسه. يقول يا سلام على نقاوة القلب ده. نقاوة ايه؟ انت ما انتش عارف حاجة، ربنا وحده هو اللي ايه؟ وزن القلوب. وبالتالي انا ما احكمش على انسان. الوحيد اللي شايف القلب من جوه، اكلم واحده مثلا اقول لها فلانه دي طيبه، تقول لي طيب ده انت اللي طيب يا ابونا، ده انت اللي طيب يا ابونا. اقول لها ليه؟ تقولها لي بطريقه ان انا مش فاهم حاجه يعني. تقول لي ده قلبها. طب يا ستي وانت اللي مالك تحكمي على قلبها؟ قلبها ده في ايد ربنا. ممكن هي تتوب حتى لو بتعمل غلط وانت تفضلي ماسكه في ادانتها،
ما تخشيش السماء عشان انت ديناها وهي تكون تابت وبقت زي الفل. مين فينا عارف قلبك فيه ايه غيرك انت وغير ربنا؟ فالقاعدة الأولانية إن إحنا ما ندينش أي إنسان ولا نحكم على أي إنسان ما نعرفش إيه اللي في قلبه. في سمعان الفريسي، بيت سمعان الفريسي، جت واحدة امرأة خاطئة، مش كده؟ وسكبت طيب وعيطت وبكت وإلى آخره. فبيقول لا، مش الخطأ اللي في بيت سمعان الفريسي، لا ده في الاحتفال بتاع العاذر اللي هو لما جت مرأة وسكبت الطيب وكان التلاميذ موجودين وبنقراها في ليلة حد الزعف، عشية حد الزعف. فابتدى يهوذا يلسن يقول بكام الإزازة دي؟ مش خسارة الإزازة دي؟ كنا أكلنا بيها الفقراء. بس الكتاب المقدس يقول لأنه كان لص، يعني ما كانش عينه على الإزازة، هو كان عينه على الفلوس بتاعت الإزازة، عاوز ياخدها يعني نبيعها وناخد لنا 300 دينار. 300 دينار يعني على الأقل 200 ليا و100 للصندوق. فالمسيح يوبخهم لأن حصلت دمدمة. يعني إيه دمدمة؟ يعني بعض التلاميذ اشتركوا في النميمة وقالوا معاه حق، ما هم مش عارفين إنه حرامي فقالوا إنه معاه حق. بس المسيح بيقول الست دي عملت حاجة أنتوا مش عارفينها، الطيب ده اللي تكفيني أنا، وأنا اللي حطيت في قلبها إنها تعمل كده، وأنتوا مالكوا أنتوا، وأنتوا مالكوا أنتوا، وأنتوا مالكوا أنتوا. إحنا بقى عندنا هنا الشعب كله قضاة. يعني ايه الشعب كله قضاة؟ الشعب كله قضاة. لو الكنيسة جربت غيرت السجادة دي مثلا بطقم السجاجيد الموجات ما كان زي الفل. ومالهم إخوة الرب؟ يعني احنا سطرنا خلاص وأكلنا كل الناس إخوة الرب عشان نغير؟ يا جماعة، واحد شاف ان الفحم وقع كتير ونقر وده بيت ربنا، ما يصحش ان تبقى سجاجدنا في بيوتنا نظيفة والسجادة اللي في بيت ربنا متنقرة. انا هطلع من مالي الخاص واجيب سجاجيد ومكت للكنيسة، وهو حر في اللي بيعمله. لكن انا بقى افوتها؟ ما افوتهاش. يقول لا، ايه لازمتها السجاجيد؟ مالهم اخوة الرب وانا مالي؟ كل واحد ربنا وزن قلبه. انت هتخش مع ربنا شريك توزن قلوب الناس وتحكم على افعالهم؟ يا اخي يا اخي. في القصة ان لما بيقول ربنا وزن القلوب معناها انت ما تعرفش اللي في قلب الانسان، وبالتالي انت ما تقدرش تحكم على هذا الانسان. داود النبي، مين كان يقول عليه ان هو ممكن يغلط؟ اهو غلط. ومين كان ممكن يقول عليه انه تاب وربنا قبل توبته؟ اهو تاب وربنا قبل توبته. ده انا احكم عليه في الاول اقول داود النبي ده انسان كاتب مزامير، اهو اللي زي ده لا يمكن يغلط، اهو غلط. اللي زي ده ربنا يقتص منه، ده ازاي كان نبي وملك وربنا يسيبه يعمل كده؟ سامحه، وانت مالك انت؟ ربنا وحده شايف قلب داود شكله ايه. شاول الطرسوسي وهو استفانوس بيترجم مكتوب في سفر الاعمال كده وكان راضيا، يعني كان مبسوط بقتله وفرحان بقتله. تتصوروا؟ فرحان بقتله. طب ايه اللي حصل؟ مين كان يقول ان شاول الطرسوسي ده ينبغي ان يتألم من اجل اسم المسيح؟ ويحكي لنا عليه ابونا يوسف ازاي ضح روما وازاي بشر في الايمان بروما والى اخره. مين كان يقول؟ ده احنا لو كنا قاعدين كنا جبنا اجله لو في ايدينا، يعني قلت يا رب ساكت عليه ليه؟ تنزل نار من السماء تحرق بولس ده. ما عنده ده اناء مختار. انت ايش فهمك؟ ايش فهمك؟ ايش فهمك؟ وكل ما امشي مع واحد يقول لك اصل انا اعصرت في فلان، اصل انا اعصرت في فلان. عجبك اللي عمله فلان؟ عجبك اللي عمله ابونا فلان؟ عجبك اللي عمله الخادم الفلاني او الانبا فلاني؟ ايش ادراك انت؟ الرب وازن القلوب، فانت مش من حقك تحكم على اي حد. هل ربنا ادالك علمه؟ هل ربنا ادالك فكره؟ هل ربنا ادالك حكمته؟ انت ما تعرفش، فلو سمحت ما تتكلمش. عارفين الآية اللي بتقول لا تحكموا بحسب الظاهر؟ لا تحكموا بحسب الظاهر. يبقى أول حاجة اوعى تحكم على إنسان. وصدقوني أنا لا أعتقد إن ما بيعديش علينا يوم نكون نمينا على إنسان أو حكمنا على إنسان.
ودي بايخه قوي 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 عند ربنا قوي. اتنين، يبقى اول حاجه ان الرب وزن القلوب، ان انا اعمل ايه؟ اخلي بالي من ايه؟ ما دينش حد وما احكمش على حد. نمره اتنين. تاني حاجه ممكن نتعلمها من الايه دي، مادام ربنا وازن القلوب يعني ربنا عارف قلبي، ومادام ربنا عارف قلبي يعني عارف لو انا مظلوم حاسس بيا. ما هو ربنا وازن القلوب. انا اتهمتك بتهمه، وعشان انا ابونا وليا سلطان على الناس دي قالوا ابونا مش ممكن يكذب، والتهمه لابساك، وانت يا عيني بريء، وابونا هو اللي وحش واتهمك بالزور، وانت له مهما اشتكيت الشعب هيصدق ابونا ومش هيصدقك انت. يقول لك اطمن، الرب وزن القلوب، عارف قلبك يا يوسف. انت اتهمت بتهمه التحرش وانت بتحافظ على بتوليتك، يعني وانت بتحافظ على طهارتك وبتحافظ على بتوليتك انت وقعت في شر. يبقى تاني حاجه، ودي نقطه مهمه قوي، ربنا عارف اللي في قلبي. فممكن انا اتظلم، وممكن احطيت في موقف. تفتكروا لو كان يوسف وقف قدام الدوله المصريه وقال انا بريء وهذه المراه مرات وزير الداخليه هي اللي كانت بتتحرش بيا، حد هيصدقه؟ اطمن، الرب وازن القلوب. لان في ناس كتيره قوي قوي ممكن تتظلم، زي ما كلمتكم عن الظلم الاسبوع اللي قبل اللي فات، لكن ربنا وازن القلوب. ناخد مثلا على سبيل المثال القديس اثناسيوس الرسولي، ساب كرسي كبطرك 5 مرات، مرتين منفي و3 مرات هربان، علشان كانوا هيمسكوه يقتلوه. ايه ده؟ لكن ربنا يقول له يا اثناسيوس انا عارف اللي في قلبك شكله ايه. البابا كيرلس السادس ياما اتقال عليه الرب وازن القلوب. في اوقات كتيره قوي احنا لما بنتظلم من كتر الجرح اللي جوانا قاعدين نحكي للناس، والناس يا تصدقنا يا ما تصدقناش، ولو صدقتنا ما عندهاش حلول تطيب بيها قلوبنا المحروقه او المظلومه او المجروحه. فالرب يقول لك انا وازن القلوب، اطمن، انا عارف يا دانيال قلبك شكله ايه، حتى لو اترميت في جب الاسود انا عارف. كل واحد قلبه موزون عند ربنا. بقينا نهتم بسمعتنا قدام الناس، ودي حاجه انا ما اقدرش اقلل منها، غصب عننا فينا وفي تكويننا، لكن ربنا شايف قلبي ازاي، ده اللي اهم، وده اللي ما بعتلوش هم. للاسف انا بقيت عكس، عاتل هم الناس ومش عاتل هم ربنا. لكن ربنا وزن القلوب، عارف اللي في قلبي شكله ايه. يعني كل ما افتكر القديس مقاريوس وقصته مع المرأة اللي اتهمته بالزنا وقالت انا حامل منه، او لو تفتكروا الراهب اللي كان هو بعد كده القديسة مارينا وكان اسمه الراهب مارين، تتصوروا يتهم انه زاني، ولما يجي ويربي العيل ولما تموت وتتنيح وبيعملوا معاها اجراءات الدفن يكتشفوا انها كانت امراه ولم تدافع عن نفسها. طب ده انت اتطردت من الدير، طب دافع عن نفسك وقولي ده انا مش راجل، ده انا واحده ست، ازاي هبقى اب؟ فضلت انها تسكت على الظلم وتحتمل وتقول الرب وازن القلوب. يا رب انت شايف، يا رب انت عارف. وناس كتيرة قوي زي ما قلت لكم لا هيريحها الحكاوي للناس ولا هيريحها ردود الناس، لان في معظم الاوقات بتبقى ممكن الناس عاجزة عن الحل او عاجزة عن المساعدة. لكن اللي يطمني ان الرب وازن القلوب، ربنا عارف الحق فين. لو انت اتظلمت زي ما احنا اتكلمنا المرة اللي فاتت، مش مهم اثبات البراءة قدام الناس، المهم ان ربنا حاكم عليا ان انا بريء مش مدان. ومش مهم براءتي قدام كنتوا لو كان ربنا حاكم عليا ان انا مدان، لان الرب وازن القلوب وحده، محدش غيره.
النقطة الثالثة، احنا قلنا أول نقطة ما تحكمش على إنسان لأن رب واحد وزن القلوب. النقطة الثانية، ربنا عارف اللي في قلبك حتى لو ليك حق ومش عارف تاخده أو اتظلمت بتهمة باطلة، ربنا حاسس بيك، هو اتظلم قبليك واتقال عليه برئيس الشياطين يخرج الشياطين، واتقال عليه ابن زنا. ثالث حاجة أنا هقول لكم الآية تانية، كل طرق الإنسان مستقيمة في عينيه والرب وازن القلوب. طالما إن ربنا وازن القلوب، الحق نقي قلبك. يبقى ربنا عارف الظلم، وربنا بيقول ما تحكمش على حد. وثالث حاجة بيقول لك نقي قلبك. ليه؟ ما هو ربنا شايف النجاسات اللي انتم مش شايفينها. ده حتى الأب الكاهن يقول ومن أجل خطاياي خاصة ونجاسات قلبي. يا رب ما تظلمش شعبك بسببي أنا. فإذا كان ربنا وازن القلب، وأنا ناصح قوي مظبطك وواصح قوي مشطر عليكم وناصح قوي واكل شعبية الناس دي كلها، ربنا شايف اللي في قلبي، فلازم ألحق أنقي قلبي من الشر اللي فيه وأعيش حياة التوبة. الرب وازن القلوب. في واحد يجي كده بفخر يحكي لمراته يقول لها فلان ده ضحكت عليه حتة ضحكة، ضحكت عليه حتة ضحكة. أنا عاصرت قصة كده من زمان قوي ليها شبه من كده، إن واحد عربيته أساسا واكلها البرومة وعاملة حادثة. الرجالة تفهم الموضوع ده، يقول لك الشاسيه بتاعها معوج. يعني إيه الشاسيه بتاعها موجوع؟ يعني ما تتباعش يعني. فهو ده أنا من بره وراح جاب ريكوردر غالي وراح بح. هو من جواه بحها بمبلغ كبير قوي، يعني هي قيمتها كانت تساوي 16,000 مثلا، ده بحها ب 25,000 ايام ما كان الجنيه جنيه يعني. فراجع فرحان بيقول ده ربنا بعت لي حته زبون وقال لفظ يعني صعب قوي، اللي هو الناس الساذجه يعني. والقانون لا يحمي الناس الساذجه دي اللي هو اتكلم عليها يعني. واخدين بالكم؟ وفرحان جدا جدا نضحك عليه. الرب وزن القلوب. انت ضحكت على واحد من اجل بساطته، انت شايف ان ربنا مش شايف؟ انت شايف ان ربنا ممكن يعديها؟ الحق توب، الحق توب. احنا بنضحك على ناس كتيرة قوي قوي قوي. الرب وازن القلوب. ربنا شايف كل تصرف وشايف كل فكرة وشايف كل شعور. الناس بتشوف التصرف ما بتشوفش الشعور ولا بتشوف الأفكار، لكن ربنا شايف الأفكار وشايف المشاعر. علشان كده إذا كان الرب وازن القلوب، الحق توب أو الحق نظف قلبك، لأن قلبي فيه كراكيب، فيه خطايا، فيه شهوات، فيه حاجات كتيرة قوي قوي قوي. طيب أنا فين في كل ده؟ أنا فين في كل ده؟ قاعد أدور على القذى اللي في عينك، وقاعد أدور على القذى اللي في عينك، وناسي الخشبة اللي في قلبي أنا اللي مخلياني معوج أمام الله. ومن بره كويس قوي. او تصوروا انا مثلا شماس متقدم في وسط الشمامسه، او ان انا رئيس شمامسه وقاعد اقول الحان جوه القداس وداين كل الشمامسه اخواتي. الحق نقي قلبك. الرب وزن القلوب. هيقول لك هذا الشعب يعبدني بشفتيه اما قلبه فمبتعد عني، لانك تحمل افكار غير مقدسه وانت في مكان مقدس وفي وسط القداس. يا اخي نقي قلبك، نقي قلبك. الرب وازن القلوب. كلنا هننكشف، اللسد كلها المستخبية هتتفتح وتقرأ الأصمال عمل عمل. الحق دلوقتي قدم توبة، علشان زي ما الأنبا موسى قال أبشع الخطايا قدام القديس إسزورس، وشاف رؤية القديس إسزورس إن ملاك بينزل يشطب كل خطية اعترف بيها. وانا لغايه دلوقتي كبريائي بيمنعني ان انا اقول الخطيه قدام اب اعترافي، ويفضل قلبي مش نظيف بالرغم ان الرب وازن الايه؟ القلوب. احنا قلنا كام نقطه؟ قلنا 3. النقطه الاولانيه الرب وازن القلوب فمش من حقي احكم. نمره 2 الرب وازن القلوب يعني ايه؟ شايف الظلم اللي وقع عليا وعارف الجرح اللي جوه قلبي اللي محدش فيكم هيعرف
يساعدني فيه. 3 الرب وازن القلوب، يعني الحق اعمل ايه؟ الحق قدم نقاوة ونقي قلبك. الست اللي فاكرة نفسها شاطرة وبتشطر على جوزها، والراجل اللي فاكره شاطر ايه ده مش اسلوبنا خالص، مش اسلوبنا ولا طريقتنا ولا حياتنا. كل طرق الانسان مستقيمة في عينيه والرب وازن القلوب. قلنا 3 وازن القلوب. هختم باخر نقطة اللي هي طرق الانسان مستقيمة في عينيه. يعني ايه بقى طرق الانسان مستقيمة؟ زي ما شرحت لكم في الاول، اراجع تاني. في آية بتقول هناك طرق تبدو للانسان مستقيمة وعاقبتها طرق الايه؟ الموت. يعني ايه الكلام ده؟ يعني مش مهم انا شايف ايه، المهم ربنا شايف ايه. واحلى ما في كنيستنا والكنائس الرسولية بصفة عامة ان عندنا مرجعية روحية اسمها اب الاعتراف. عندنا مرجعية روحية تكشف حاجات لينا فينا ما نبقاش واخدين بالنا منها. عايز احكي لكم على حكاية. يعني ايه ممكن يكون في انسان شايف حاجة مستقيمة ولما يرجع لأب اعترافه يكتشف ان كان عاقبتها طرق الايه؟ الموت. قصة تتقال على المتنيح ابونا ميخائيل ابراهيم، واللي حكاها كاهن في شبرا لما اترسم كان حديث الايام. أرملة مسيحية لسه في مقتبل عمرها، يعني ما كانتش حتى 35 سنة، لسه صغيرة، تعتبر عروسة يعني. بس عندها ولدين وزوجها سابها. خليكم معايا. ففي واحد في عمارة ما مش من الكنيسة راح قال أنا عندي شقة وأوضتين، ولا عاوز خلو ولا عاوز أي حاجة، أنا كل ده بعمله من أجل إيه؟ الرحمة. لأن مهما كان دي أرملة ومعاها إيه؟ ومعاها يتم. الكاهن الصغير قال إيه؟ كتر خيره. الحقيقة يعني فعلا إنسان عمل رحمة وولاخ. الخبر ده راح لمين؟ لأبونا ميخائيل. فهو بيرجع يقول له عارف يا ابونا الست الفلانية أرملة؟ قال له عارف. قال له تتصور حصل كذا كذا، وفلان الفلاني اللي في العمارة الفلانية اداها شقة أوضتين كذا كذا كذا. عارفين أبونا ميخائيل قال له إيه؟ قال له يا ابونا تروح دلوقتي تنزل العفش طلع إمتى؟ قال له امبارح. قال له لا، دي بنتنا وصغيرة وما نعرفش بكرة مين ممكن يلف دماغها ويستغل ظروفها ويبقى هو الحضن المفتوح ليها. تروح تنزل العفش فورا والكنيسة تجيب لها مكان. ده أنا ما كنتش شايف البعد ده. بس كويس إنك سألت مرجعية أو سألت حد روحاني يقدر بالروح القدس يشوف اللي أنا مش شايفه. فأنا عشان خايف على نفسي وخايف على قراراتي الغلط، وأن هناك طرق مستقيمة وممكن تكون عاقبتها طريق الموت، فأنا دايما مش غلط مهما كان مركزي ومهما كان سني ومهما كانت خبرتي أسأل اللي أكبر مني. ويشهد علي ربنا حتى هذه اللحظة، بالرغم ان انا كبرت شوية في الايام وبقالي كتير في الكهنوت، في حاجات ما بعرفش احط فيها خط ولا اقول رأي الا لما ارجع لابائي. لان اذا كان ربنا مش فاتح عينيا على حاجة، هيكون فاتح عين اخويا او ابويا على حاجة تاني يبلغني. وعشان كده كلنا بنتحمى في بعض. عارفين يعني ايه نتحمى في بعض؟ ما انا يمكن انا اكون بقى فاكر ان انا الكاهن اللي بيفهم بقى، والكاهن اللي عارف يرشد بقى، والكاهن اللي بيحل مشاكل. لا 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 لا, لا. ما فيش حد فينا يعلم كل العلم، ومحدش فينا وصل لدرجة الحكمة العليا ان ما يرجعش لحد. كلنا
كبرنا او صغرنا لازم يكون لنا مرجعيه. اتكلم بصراحه يعني، عشان انا باجي على النص ده كتير قوي، نفسي اجي عليكم شويه، معلش هتسامحوني يعني. مشكله الراجل الشرقي بسبب الذكوريه العاليه اللي عنده يعتقد انه فوق الارشاد وفوق المرجعيه. لا، روحي انت اسالي ابونا وضيعي وقته. انا من دماغي، انا فاهم الدنيا. الراجل عقله ب10 ستات، الستات دي يعني اخرتها دنيتها محدوده، يعني الراجل ده لف وشاف وجري وراح وتلطش عنده خبره الحياه. كلنا اغلب من الغلب، فما حدش فينا كبير. عايز احكي لكم على حكايه، وارجوكم صدقوني ان دي حصلت من 25 سنه. لقيت صوت بيتصل بيا في المكتب. الصوت ده انا عارفه كويس قوي، ده الصوت ده مربيني، ده صوت اب اعترافي. فبيقول لي الو ازيك يا ابونا؟ قلت له ازيك يا ابونا. بعد ما سلمنا على بعض قال لي في موضوع عاوز اخد راي قدسك فيه، لان ربنا مش باعت لي اي اشارات، فقلت اصلي واسال ابونا. طبعا لما يكون ابونا ده مربيك وانت في اولى ثانوي بشورت، وبعدين بقيت، مش معنى انك انت بقيت كاهن رص تساوت يعني الكبير كبير والاب اب يعني، ومهما كان احنا ولاده وعياله. فانا ارتبكت واتلجلجت، قلت له ازاي يا ابونا ازاي؟ قال لي انت شايل كهنوت المسيح كله، وانا بقول لك صليت ومفيش اجابه، يبقى ربنا عاوزني اسال حد. ياه. بس شوفوا انا بقى، انا مدير شركه بنك الواي اس ام ان او ده، وعاوزني اروح اسال ابونا؟ ابونا يفهم ايه في الدنيا؟ ابونا ده بتاع كرياليسون وصلوا 7 مرات في اليوم، ناس غلابه كده. لا، اللي ملوش مرشد بيتوه، واللي ملوش اب بيضيع، لان هناك طرق تبدو مستقيمه وعقبتها طرق الموت. يبقى اتكلمنا النهارده على الايه اللي بتقول كل طرق الانسان مستقيمه في عينيه والرب وازن القلوب. اخذنا 3 تاملات على وازن القلوب، واخذنا واحده على طرق الانسان مستقيمه في عينيه. خاف لحسن ممكن فكرك يضللك. خاف. اي حد فينا، سوري يعني، مين كبير انه حد يتنصب عليه؟ اي حد ممكن يتنصب عليه. لسه بتكلم مع اب معانا، ويعني باخد رايه في حاجه، فباخد رايه في حاجه، قال لي خلي بالك يا ابونا لحسن يكون 1 2 3. اقول له يا نهار ابيض، رحت راشم الصليب. قلت له فعلا انا ما فكرتش في اللي قدسك قلت عليه، انا هعيد تقييم الموضوع طبقا للي قدسك قلته لي مع الافكار اللي كانت معايا، وربنا يرشدني. طب ما ابويا ده سنين خدمته يمكن في الكهنوت اقل مني، هو انا عندي العلم كله ده؟ انا ما اعرفش حاجه، ولولا ربنا بيبعتنا لبعض نسند بعض. اوعى تستكبر. في اوقات كتيره قوي الراجل ربنا يكون عاوز يستخدم مراته عشان تديله نصيحه نافعه، وهو بالذكوريه الصعيديه كده يستقل منها. طب خليك انت بس في الكوسه قوريها واعمل لنا محشي عشان الصوم قرب يخلص. كبرياء. وممكن تكون صوت ربنا. ده القديس مقاريوس لم يستحي لما تحارب بشهوه الاكل ونسال طفل صغير. أرجوكوا كنيستنا بتوفر لنا سبل كتيرة من الإرشاد، بالوعظ، بالتعليم، بأب الاعتراف، بمرشد روحي. استغلوا دي لئلا نضل جميعا، لأن طرق الإنسان مستقيمة في عينيه. مش كده؟ بس ممكن ده ما يكونش رأي ربنا. ربنا يديني ويديكم. لإلهنا كل مجد وكرامة الآن وإلى الأبد، آمين.